السلام عليكم. أخبار اليوم، وهذا أبرز عناوينها: نشرة إنذارية من المستوى الخطير، تحذير لجميع المغاربة من كارثة سوف تقع. والآن إلى التفاصيل، لكن قبل ذلك المرجو الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، لكي يوصلكم كل جديد. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن رياحا عاصفية محلية قوية تتراوح ما بين 70 و 110 كيلومترات في الساعة سوف تهم عددا من أقاليم المملكة، إلى جانب تساقط ثلوج من 30 إلى 70 سنتيمترا من الاثنين إلى الخميس. وأوضحت المديرية العامة من نشرة إنذارية في المستوى البرتقالي أن رياحا عاصفية قوية محليا سوف تهب من منتصف الليل إلى الساعة 10 ليلا، عمالة أقاليم جرادة وفيجيج وتوريت وميدلت وبولمان وأزيلال. وأشار مصدر ذاته أن رياحا عاصفية محلية قوية من 70 إلى 85 كيلومترات سوف تهم عمالات أقاليم الجديدة سيدي بنور، أسفي والصويرة، شيشاوة واليوسفية ورحمنا والحوز والراشدية بعد غدا الاثنين من الساعة 6 صباحا إلى الساعة 9 ليلا. شكرا لكم على المتابعة.